يا خو ضربونا دبزه انا وزاكي انت وعنتر ورفيق راس في الراس. مهدي راه قاعد تخلط في رفيق ورفيق صح vraiment نتاع réponse. رفيق يرد لو ما كاش كيفاش. خاوتي شوفوا la réponse تاع رفيق، جابها لهم التالي. ضربونا دبزه. انا ما تعاملتش معاهم هذوك la dernière fois كي جاو ما عنديش. قالوا لا ما ضربتش مع هذوك اللي جاوك بالساطور، وهذيك هي la réponse. خاوتي مهدي تعرف وقتها تبلاقي مهدي تهدر غير في التيك توك منا وراء الشاشات، face à face ربنا كما خلقتنا. صح دلشنا سنة. انا ما ضربتش معاهم هذوك اللي جاوك بالساطور. اما عنتر راهو تاع بيتزا ماهوش تاع مضاربة. عنتر في وسطهم مسكين يا حليلو، يا تاع بيتزا وتاكوز. المهم خاوتي ما تنساوش اعطيوني اراكم في les commentaires وقولوا لي يعني رفيق عرف يريبوندي له ولا ما كانش لازم يقولها له. اعطيوني اراكم في التعليقات وما تنساوش عنتر راه واش رايكم، تاع مدابسة ولا تاع بيتي بيتي؟ السلام عليكم.